يخرب بيت ابا عبد الله يستشهد، وكل شي ما يبقى من عيال الحسين. ترجع مولاتي زينب للخيمة، من ترجع للخيمة تتلقاها الرباب، تقولها شكو هناك، ايش صاير عليه من هاي الناس ملتمة؟ فتقلها شنه ما يصير هناك صاير، اي شي ما يصير هناك صاير، بحيث اللي يمشي لازم يعثر براس. المصيبة مقطعة وحلوة المناحر، وشفت وليد يرفس تو مذبوح، شابق والده ومكسور خاطر، وزلمه بلايا راس يقوم ويطيح، يقلهم كافي بس ما مش ضماير. بس تخيل وياي الحسين ثواب توزع بجسم العشاير، بحيث المام لحق عالسحق بي ياخذ وصله من جو الحوافر. وبعد خلينا اقول لك شنو صاير. طرحوا جثة العباس للخيل وعبرا، وانا اقول لهم مو قناطر، التريد تموت خلها تقوم وياي. مشهد شلع قلب من المشاهد، قاع الله شكبرها واسعة هواي، الشمر ليش فوق حسين قاعد. وبعد شوفوا على اخوي ايش كثر حاقد، واحد شفته ظل يذبح بالحسين وثاني قباله يشرب ماي بارد. حاجيته وقلت له بعد رايد؟ قال انت وراك ركاض وبسوق، بس خلينا تعب حسين زايد. وانا الماطلب، زينب تقول انا الماطلب، بس قلت له مو مات؟ قال المات هم بي باب رجعه، واحنا بكيفنا من نذبح الريد، قبل راس احتمال نقص صبعه، وقبل صبعه احتمال نخلي الخيول تاخذ دورها بتكسير ضلعه، ورا ما نقضي من تعذيب الحسين على اخوك الثاني هم ضمينا فزعه، حطينا سهم بعيون عباس قلنا نخلص حسين ونطلعه. راح نغثك من يقوم عباس، وشوف شلون قلبك راح اشلعه، بلا يجفوف ادرب طيحته، شلون اذا واحد يجي قبالك يدفعه. وبعد عريس عندكم شنو وضعه؟ اجانا بحنته بس احنا هم زين، راح نرد ليكم قطعة قطعة. وشنه الفايدة من شموع جسام، هو الراس طاح تفيده شمعة. زينب تقول وبعد بي حكي بس ماكو جرعة، يخرب بيت من داره وعلى حسين لزم شيباته بيده ويجري دمعه. باوع لي وبكيت وقلت له كا غير اللي يريد يموت خل واحد يودع.